مشكورين على الخمسات يا حبايب. منصور سامي مع احرف منصور سامي تربح سياره. مشكورين هواي، دزيتوا له خمسات. كافر، رحت لمرة بحياتي وقمت تصيحون، شو تصيحون بالله؟ زينب شعرها بي قمل، زينب تشبه بت عتبة، زينب مدري شنو. قلت والله العظيم اللي انزع الحجاب وراويهم. انا ما اريد انزع الحجاب، بس بسببكم نزعته. انا عملت ايه؟ انا عملت ايه والله العظيم؟ وذن الوياي ايش قالن؟ قالن زينب الناس تتنمر عليك والحجاب، يصيحون هاي حاطه خرق على راسها وشعرها كله قمول ووسخه، وجهك صغير، على من لابسه حجاب؟ دربي. اخذت حكايتهن وذبيتها.